مريم عليها السلام أثناء خروجها للعبادة حددت الوجهة. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. وعندما حملت الولد وشعرت بالهم فحملته فانتبذت به مكانا قصيا، مكانا بعيدا. ما يهم المكان البعيد. لقد تشتتت مريم. النبي عليه الصلاة والسلام في صحيح البخاري يقول: أنس كنت أسمعه كثيرا كثيرا يقول: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن. يا جماعة، الهم مشتت حارق للأفكار للخواطر، فلذلك استعيذوا دائما من هذا الأمر: اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن يا رب.